السلام عليكم، صباح الخير، صباح النور، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ المتابعين ديالي ديال اليوتيوب، صباح النور عليكم، كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ جيت اليوم الاخوات، شحال ما عملت معكم شي فيديو. المهم كنتمنى هذا الفيديو اليوم يعجبكم من الاعجاب ديالكم، واخا هذا شوية كان حيتاش كنبين هذا الشيء اللي هنايا. كنتمنى يعجبكم ان شاء الله. ومع الطلبات بعض الاخوات كيدخلوا عندي متبعين ديالي ولو القليلين، قالوا لي كنشوفوا كتهضر على المكملات وما كتعملناش في اليوتيوب. المهم غنحاول نبقى ننزل في الفيديوهات على اليوتيوب ان شاء الله يا ربي. واخا كنصور في التيك توك كنزل على اليوتيوب، ولكن دابا غنبقى نصور وننزل على اليوتيوب ان شاء الله. اخوات جاني اسئلة، وواحد السؤال اللي هو مهم بزاف اللي كيسالوا بزاف ديال البنات على كيفاش نقصوا الوزن ديالنا، كيفاش نحافظوا على الوزن ديالنا. اول حاجة جبتكم عامله هاد الكاس ديال الماء لانني باش نشرب القهوة ديالي حتى انا ديال الصباح. تنقيص الوزن اللي هي الاخوات غنوريكم معايا اللي هي القهوة السوداء. ها هي الاخوات، ها هي القهوة السوداء. ما كنعرفش دابا شحال اللي ما صورت، ما كنعرفش حتى شنو نتيجة خصني نشوف. المهم ها هي القهوة السوداء الاخوات. هاد التليفون كيبين لي كلشي عوج، هيدا معوج. المهم القهوة السوداء هي هذه الاخوات، ها هي قهوة سوداء café negro او لا café black، café bueno، café negro كما كنعرفوا عليه بالاسبانيوليه والعربية. القهوة السوداء اللي هي فيها الفطر الريشي، غنية بهذا المكمل هذا، بهذا الفطر هذا، بهذا الفطر هذا رائعة جدا. الكاكاو يعني الكافي ديالها طبيعي، ما فيهاش كافيينه. كنضيفوها عندي هنايا الماء مغليين ودابا غير دافيين شويش. انا عندي الصبري ها هو مفتوح، ها هو كنخوي هنايا. شنو الاخوات كنعملو باش كنقص الوزن؟ كنعملو ال café negro زائد سبيرولينا اللي هي غنية على التعريف، واللي ما كيعرفهاش غنعرفوا بها دابا، نخليوه يعرف السبيرولينا شنو هي. سبيرولينا الاخوات هي هذه واحد المكمل اللي معدل من ديك la race ديال البحر، ولكن هادو ديال DXN عندهم كيلقحوا في الماء الحلو، يعني عندهم واحد المناخ ديالهم اللي كيلقح خصيصا نهاد la race هادو الغالاس ولا اش كيعيطوا لهم. المهم هاد السبيرولينا عندهم بلاصة ديالها في كتزرع، في كتقطع، في كتنتج، في كتصدر في نفس الموضع الاخوات. هذه غتقولوا لي شنو كتعملنا هاد السبيرولينا؟ هاد السبيرولينا كتعطينا المعادن، بروتينات، الانزيمات، جميع الفيتامينات اللي كيحتاجوا من الجسم ديالنا. رائعة جدا الاخوات. علاش كتنقصنا في الوزن؟ لان كتزودنا بالمكملات، تزودنا بالفيتامينات والمعادن اللي كاينين في هذا السبيرولينا. ولهذا كان ملي كنقص الوزن كنقصوه بواحد الطريقة صحيحه، ما عندنا حتى شي مشاكل، ما كنحسوا لا بدوخه لا بارهاق لا حتى شي حاجة. كتنقص الوزن بواحد الطريقة صحيحه وغنيه بالفيتامينات اللي كيحتاجهم الجسم ديالك. ها هي الاخوات سبيرولينا ديال DXN. شفتوا الاخوات؟ هذه من جهة. كما قلت لكم هاد جوج الحاجات، القهوة القهوة وسبيرولينا تقدر تنقص بهم الوزن. كيفاش غنعمل باش نقص الوزن انا بهاد سبيرولينا والقهوة؟ غنجي في الصباح ان شاء الله، قبل ما نفطر، يعني قبل ما نفطر بواحد ساعة ولا نص ساعة، ساعة المكان ال minimum ولا جوج سوايع. المهم شحال ما تعطلتي بلا فطور مزيان. شنو كنعدلو انا بالنسبة لي؟ كنعدل كنزيد حتى زيت الكوك. عندي في الكوزينة زيت الكوك طبيعي naturel عضوي رائع جدا، كيخلينا نحسوا بالشبع في نفس الوقت كتحسن من المناعة ديالك تنتينا، ومن الا كان عندك شي مشكل في المعدة، الا عندك شي مشكل ديال القبض حتى هو كيسهل لك باش يكون عندك يعني الامعاء ديالك يعني تمشي للبانيو بسهولة. يعني رائع جدا على حساب الانسان اللي كيبغي ينقص الوزن، وهذا رائع جدا حتى هو الدماغ، المعدة، كلشي ان شاء الله. هذا غزال هذا المكمل هذا اللي الزيت الكوك اللي هو طبيعة الحال مكمل وفيه علامة حلال. هذا الزيت طبيعي عضوي رائع جدا. زيت الكوك ها هو ماشي اي زيت الكوك، الزيت الكوك ديال DXN ها هو فيه علامة حلال. الا كنقدر نوريكم شتو الاخوات. ما شاء الله. هذا الزيت هذا رائع، وهذا الزيت هذا تقدروا تعملوا من الداخل ومن على برا، تقدروا تعملوا يعني مثلا في القهوة ديالك، ملي طيب ماكله تعمل فتوته فوق الماكلة ديالك، تزيدوا في الشلاضه، وتقدر تعمل به المساج لوجهك، الجسم ديالك، تعمل شعرك، يدك، واحد المرطب رائع جدا هذا الزيت الكوك، وغني على التعريف، نتوما كتعرفوا اللي كاين. المهم اللي عنده المشكل تنقيص الوزن، moins difficile ينقص الوزن بسرعة لان عنده الهرمونات مبدلين ومهدكين، عطيناك سبيرولينا اللي غتعوض لك الهرمونات وغتخليك بالحيويه والنشاط وتعطيك تزودك بفيتامينات. القهوة اللي كتحرق لك الدهون وكتنقص لك الوزن، هاد جوج بيهم، زائد زيت الكوك اللي كيعاونك يخليك تحس بالشبع وفي نفس الوقت ما كتحتاج حتى شي حاجة اخرى لان جمعتي ما بين هادو. ولكن كاين بعض الناس اللي كيكون عندهم difficile، صعيب عليهم ينقص الوزن بسرعة، ديك الساعة شنو كنعملوا حنايا؟ كنضيفوا له هذا المكمل هذا اللي كاين صراحة الله كاين عليه حنا عندنا في اسبانيا كاين، في المغرب ما كاينش هذا المكبيجي اللي هو واحد المكمل عامر بالالياف، يعني الالياف هما كيعطيوك واحد الطاقة وواحد الحيوية، وفهم بزاف العناصر الغذائية اكثر من 200 عنصر غذائي. وشنو كيعمل؟ كيخدم على limpieza، يعني كيعمل ال ménage ولا نقولوا limpiar القولون العصبي. ملي كي limpiar نا القولون العصبي لان كيكون عندنا ديك البقايا في الكرش ديالنا، هذا كيهبط ديك البقايا. كاين الانسان كيكون عنده الكرش منفوخه، كيحس عنده القاصيص، هذا رائع جدا. اللي بغى يعمل limpieza ولا يبغي يعمل limpieza يعني الجسم ديالو والقولون العصبي ديالو، هذا رائع جدا. الناس اللي بغاو ينقصوا الوزن، مثلا انت كتنقص الوزن وفي نفس الوقت كترد الصحة ديالك، الا كان عندك انيميا، كان عندك حديد ناقص، كان عندك المناعة قليله، هاد المكملات راهما غيجدوا لك الخلايا وغيوزنوا لك الجسم ديالك وغينقصوا لك الوزن ان شاء الله. كنتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله، وما تبخلوش عليا بال partage وال like ان شاء الله يا ربي، باش نبقى ننزل لكم ماس اكثر فيديوهات ان شاء الله على اليوتيوب. وان شاء الله يا ربي نعاودوا ن activar ان شاء الله. شتيتو تعاونوا معنا، يعني الانسان كيتعاون مع بعضيتو. كنت علي نبقى نخلي هاد القناة، علاش لا ما نمشيش فيها بعيد ان شاء الله. لما لا، محتاجين نتعاونوا، محتاجين نزيدوا قدام، محتاجين بزاف د الحوايج يكونوا commun، نوصلوا ولو غير فكرة مع بعضياتنا. كنتمنى ما تنساونيش بال commentaires ديالكم الزوينين والقلوبه ان شاء الله يا ربي، واللايكات وال partage ان شاء الله. وكنبوسكم من هنايا، وشكرا لكم. وما تنساونيش بال partage وال commentaire. ال comentarios، عرفتي ال comentarios كيخليو الانسان يتحفز وكيزيد القدام ان شاء الله الاخوات. وكنشكركم وكندرعكم وشكرا بزاف. ونشرب القهوة ديالي، ها هي بسم الله. ونقول لكم عندكم تعملوا فيها السكر ولا تعملوا فيها الحليب. هاد القهوة هادي c'est السكر بلا حليب ولا سكر. اللي بغى هاد الشيء، اللي بغى هاد المكملات كيفاش يعمل، تواصل يجرب يشربهم، تواصل معايا فيما كنتي في العالم، غنسجلك ان شاء الله ونعطيك الرقم العضوية بطل، وباش تشريهم بالثمن الشركة. هادو رائعين جدا، وباقي غنهضر على المنافع اخرين اللي كاينين في هاد المكملات وفي الشركة ان شاء الله. انا غنخلي لكم النمرة ديالي في الاول comentario، وان شاء الله يا ربي تواصلوا معايا في اي حاجة ان شاء الله باذن الله. وكنشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.